ما يجوز أن نقول فلكي يتوقع مطار أو برد أو حر. احنا نلبس الأبيض ونشغل المكيف ونشري الإسكريم ونشلق الجح وننتهي ونضف مشالحنا والفرا والدفايات قبل 21 يونيو تقريبا شهرين. إذا ليش تقولون إذا بدأ الصيف العالمي 21 يونيو يقولون طيب الأيام اللي قبل وصلنا 42 43 وصيف، هذا وشو تسخين؟ ده يعني تسخين للصيف. عام 20,000 سيلحق الهجري الميلادي باليوم وبالشهر وبالسنة هذا الرقم المميز والتاريخ المميز. إن أردت أن تزوج أبو عمر بالتاريخ هذا. أهلا، هذا فنجان من 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. هذه الحلقة عن التغير المناخي. في ناس تقول إنه كذب، ومعظم العلماء يقولوا إنه حقيقة، وإن لم نتدارك الوضع فالعالم سيتغير تغيرا لم تعش البشرية من قبل. هذه الحلقة عن هذا الموضوع مع ضيفي الدكتور عبد الله المسند، الحاصل على الدكتوراه في التغير المناخي والأستاذ في المناخ في جامعة القصيم سابقا. أما الآن لنبدأ. أنا إذا رحت برا مثلا في لندن ولا في أمريكا ولا في مكان، يعني تطبيق الطقس بالنسبة لي أساسي أكيد، وأعتمد عليه. ويقول لك الساعة 5:41 دقيقة بينزل مطر لمدة 20 دقيقة. وفعلا 5 ينزل مطر. ويقول لك بنسبة كم. في السعودية التطبيق يعني حتى هو مطر يكتب مشمس يعني ما له أي علاقة باللي يحصل. فما أدري إذا التطبيقات مشكلة. حتى أحيانا هيئة الأرصاد يعني أو الدفاع المدني يرسل رسائل، يرسل إنها بتنزل أمطار خلال هذا الأسبوع في منطقة الرياض و يعني ضواحيها وغيرها، أو مدينة الرياض ضواحيها، ويمكن ما ينزل. صدقهم يقولونه وما يمكن. فأحس إنه يعني هل هم عندهم تقنيات ما هي عندنا، ولا عندهم معرفة ما هي عندنا، ولا وش اللي يخلي، ولا التطبيقات حقتنا ما تضبط، ولا وش المشكلة؟ جميل. بالنسبة لوصفك أنه 100% أو بالدقيقة، طبعا أشعر فيها مبالغة. لا يمكن حتى في مواطن الطقس المعتاد وخاصة غرب أوروبا والمناطق الاستوائية، الطقس عندهم اليومي رتيب. مثل لو أقول لك بكرة ستشرق الشمس في الرياض 100% دون أي قزعة أو سحابة. لماذا؟ لأنه هذا جونا عبارة عن شمس وسماء صافية وصحو. هذه طبيعة مناخنا الصحراوي. طبيعة مناخهم المطري سواء كانوا في المناطق الاستوائية أو مناطق مثل بالذات غرب أوروبا. هنا التطبيقات تصيد النفس. المودلز والنماذج التي تتوقع التقلبات الطقسية تصيد النفس، ليس لأن تطبيقاتهم أفضل من تطبيقاتنا. كل ما بين أيدينا منهم، كل النماذج منهم، كل المودلز اللي احنا نشتغل فيها بما فيها المركز الوطني للأرصاد هي مخرجات غربية على وجه التحديد. فالمشكلة تكمن أن نظامنا الصحراوي ومناخنا الصحراوي من الصعب التنبؤ فيه، نظرا إلى أن هناك مزاحمة من أكثر من كتلة هوائية جافة ورطبة، حارة وباردة، 4 كتل جوية يتصادمن فوق شبه الجزيرة العربية ومنها المملكة العربية السعودية. من هنا يصعب على الإنسان وعلى أيضا السوبر كمبيوتر أن يتنبأ على وجه التحديد بعنصر المطر، أن يتنبأ بنسبة كبيرة جدا. من هنا جاءت دعوتي المتكررة يا أيها المشتغلون بعلم الطقس والمناخ، أيها المتنبئون، رفقا بالجمهور وبالمشاهدين وبالمتابعين الذين تعطونهم وتقدمون لهم هذه الخرائط الملونة التي تتوقع
الحالات المطرية التي بقي عليها 60 يوما 90 يوما وأكثر من 4 أشهر أحيانا، ثم يتعلق الجمهور وأحيانا حتى الجهات ذات العلاقة تتعلق بهذه التوقعات التي ربما تشير إلى أن الموسم القادم موسم خصب وموسم أمطار، أو ربما موسم قحط حار أو بارد، ومن ثم نتفاجأ أن النتيجة النهائية ربما المصداقية 5%، لأن المدى بعيد والمسافة البعيدة، ولا تسحب أنظمة أوروبا أو أنظمة المناطق الوسطى على أنظمة المناطق ذات الضغط الجوي المرتفع كالمملكة العربية السعودية أو منطقة الشرق الأوسط. من هنا تأتي المشكلة. فأطمئن التطبيقات اللي موجودة وهي بالعشرات بجوالاتنا وأجهزتنا هي نفس التطبيقات التي خارج السعودية. لذلك أقتصر غالبا في التنبؤات. عندما كنت أتنبأ ولا الآن توقفنا التزاما لنظام الأرصاد الذي بقي عليه إصدار التصاريح. عندما كنت أتنبأ وأكتب هذا في حساباتي في السوشيال ميديا لا أتجاوز 3 أيام 5 أيام إذا كانت المودلز الأمريكي والأوروبي والألماني والبريطاني الكوري إذا كانوا قد أجمعوا على أن هذه الحالة قوية وأيضا تكرر في أكثر من يوم، والأوتبوت للمودلز جالسة تؤكد أن الأمطار ستكون في منطقة الرياض على سبيل المثال. هنا ممكن أبشر مع الحذر، ممكن أبشر الجمهور مع الحذر في 5 أيام، هذا قليل جدا. وبنسبة كم تكون دقيقة؟ 5 أيام ما تصل ولا 50%. والدليل على ذلك أنا أخاطب الجمهور، إذا أنتم صدقين خذ التنبؤ الموجود في أي موديلز، وليكن مثلا البريطاني وهو قريب ودقيق، خذوه اليوم التنبؤ حق اليوم صوره، ثم التنبؤ بكرة وبعده للأيام القادمة، سوف تجد أن الأمطار مرة يضعها على الرياض، مرة يسحبها على الحساء، مرة يرفع الحفر الباطن، وإحنا ما نلومه. معقد جدا موضوع التنبؤ، وأكبر وأعقد وأغلى الكمبيوترات في العالم ليست لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا للفضاء، وليست لوكالات الاستخبارات الأمريكية، وليست للأطباء، وليست لسوق وأسواق الأسهم. أكبر الكمبيوترات هي للتنبؤات الجوية، تعادل تقريبا 3 تريلات مصفوفة مع بعض، التبريد من فوق إلى تحت من جميع الجهات نظرا للاحترار الشديد في المعالج، ويعطيك المخرج 4 مرات في اليوم أو مرتين في اليوم كل 12 ساعة، لأنه جالس أخذ لك كوكب الأرض كله. وأي تأثير أو أثر في اليابان راح يدفوا على آسيا، وآسيا تدفوا على المنطقة الشرق الأوسط، بمعنى أنه إذا مثلا وطيت شوكة أو ما شابه ذلك الجهاز العصبي عندك كله ينتفض، مع أن الأثر فقط في إصبع بسيط جدا. الكرة الأرضية عندها الجهاز العصبي هذا لدرجة أنه لو تم تلويث منطقة بسيطة في خليج البنغال تأثرت معظم البحار، ولو تم حصول عاصفة غبارية في الصحراء الكبرى يتأثر الأمازون، لأنها كوكب واحد وحي وحيوي. من هنا تأتي مسألة التوقعات المناخية. وأختم بآخر تعليق دراسي قبل تقريبا 3 أسابيع، عندما علقت الدراسة في مكة من خلال مركز الأرصاد السعودي، الفوركاستنج لأقل من 24 ساعة، مو يوم، أقل من 24 ساعة، تمام. وعلقت الدراسة، أنا كنت هناك في مكة، الأجواء صافية صحو، فما استطاع مركز وليس شخص أو هاوي أنه يأتي بنسبة كبيرة من الثقة، وما تغيرت الأجواء إلا
تقريبا في فترة المساء، وعلقت الدراسة يومين، الأحد والأسبوع القادم الأحد، وكانت النتيجة، أنا أقول هذا مو تقليل بمركز الأرصاد، بقدر ما أقول أن الموضوع صعب ومعقد عندنا وعند غيرنا، لكن عندنا أشد بحكم أننا في مناخ صحراوي التذبذب فيه كبير جدا. سنة من السنوات ممكن تسقط عليك هنا في الوسطى 350 إلى 400 وإن كان قليل مليمتر في السنة في الموسم، وسنة ما يجيك إلا 30. لو افترضنا راتبك أبو عمر 20,000 مثلا في الشهر، تخيل مرة 100,000 ومرة 1500، كيف تبي تتصرف؟ تذبذب كبير جدا. بينما لو كنت تشتغل مثلا في أوروبا، لا، راتبك يتراوح ما بين 18 إلى 22. شفت تذبذب بسيط جدا، وما ذاك إلا بسبب طبيعة الموقع الفلكي الذي نحن فيه. نعم. فيعني الآن أنا أتوقع أن التطبيقات، يعني هذا تحليلي للفكرة، أن التطبيقات، يعني إحنا في الأخير نستخدم مثلا تطبيق الطقس الموجود في الآيفون ولا في أي جوال ثاني، وأن التطبيقات هي تأخذ من مراكز بيانات، فهي نفسها يمكن تسوي بس تحليل بسيط أو يعني قراءة بناء على التاريخ. لكن قلت يمكن أن الخلل من فأتوقع أنهم يأخذون من مراكز الأرصاد السعودية أو في منطقة في الجزيرة العربية، ومن ثم أن لضعف النتائج اللي تطلع من عندنا تصير التطبيقات ما تقدر تقيس شيء. تطبيقات، نحن الآن في الرياض تأخذ أو يأخذ التطبيق من مركز الأرصاد الموجود في المطار، والمطارات اللي عندنا حوالي 27 مطار مدني هي التي تطلع عندك بالتطبيق. ولكن عندما تذهب مثلا إلى رماح مثلا، ولا تذهب إلى وسط الدهنة، ما في محطة أرصاد، تأتيك البيانات من الأقمار الصناعية كافة عناصر المناخ، الضغط الجوي، ويأتيك الرياح واتجاهه وسرعة الرياح وهبات الرياح ونسبة الأمطار، الشروق والغروب، الشغلات الفلكية. فكل التفاصيل اللي تجدها في الرياض أو في جدة أو في الدمام تجدها في أي بقعة في العالم، سواء فوق المحيط أو فوق الربع الخالي. فهذه من معطيات الأقمار الصناعية بشغلات معقدة تستأنس طبعا بالمحطات الوذر ستيشن الموجودة في الأرض، تستأنس بها. وبالمناسبة حتى ما أحبط للمتابع لهذه التطبيقات، درجة الحرارة نسبة الوثوقية فيها عالية. عندما أقول لك بعد أسبوعين ستنخفض درجة الحرارة في الرياض نظرا لوجود كتلة هوائية باردة سوف تتغلغل إلى وسط المملكة، غالبا نسبة الوثوقية فيها عالية جدا. نسبة مثلا إذا تحدثنا على أيام، بضعة أيام، 3-5 أيام، قد تصل إلى 85-90%. فتعتمد عليها. عندك طلعة، عندك احتفال في الخارج، اعتمد على المخرجات، وممكن إلى أسبوع 10 أيام ما عندك أي مشكلة. المشكلة في الأمطار. الأمطار والغبار ولا بس الأمطار؟ لا، المشكلة في الأمطار. الغبار يأتي بعد، غالبا يأتي مع الأمطار، لأن بعض السحب تثير الغبار. فإذا عندكم مثلا مناسبة في الخارج، وأنا عندي توقعات أن الرياض ستكون هناك منخفض جوي متوسطي أو منخفض السوداني راح يؤثر على المنطقة وراح يكون في أمطار، النماذج تعطيك التوقع وتعطيك أيضا سرعة الرياح واتجاه الرياح، وتعطيك توقعات نسبة إثارة الغبار، وأن كانت أيضا فيها تعقيد، ليست كمعرفة درجة الحرارة أو معرفة درجة الرطوبة أو نقطة الندى أو بقية العناصر. لذلك إذا كان هناك سحب، حتى لو ما كان في أمطار، فقط وجود السحب أحيانا الرياح الهابطة التي تضرب الأرض وتنزل من السحب الركامية تثير الغبار في المنطقة المستهدفة، ومن ثم يتجه الغبار في كل الاتجاهات بالضبط بشكل دائري. طيب ليش مراكز الأرصاد في المطارات؟ في كل العالم
لا يمكن أن تنشئ مطار إلا مقرون بمحطة أرصاد، لأن الطيران علاقته بالأجواء والتقلبات الجوية علاقة قوية جدا، ولا يمكن الطيار أنه يقلع بالطائرة حتى يقرأ التقرير المترولوجي، والطيارين ومساعد الطيار كلهم فاهمين في علوم الطقس ربما أكثر من المتخصص في الأرصاد الجوية، بحكم أنه في الميدان ويقرأ ليس فقط عناصر الطقس على فوق سطح الأرض، وإنما في مستويات مختلفة، كيلو، كيلوين، 5 6 10 إلى 11 كيلو، حيث تستقر الطائرة. كل هذه الطبقات يقرأها عند الإقلاع والهبوط، ويقرأ فقط طبقات الجو العليا ما بين المطارين عندما يحلق لمدة ساعة أو 14 أو 17 ساعة أيضا. بل أن مقدمة الطائرة لو تم فتح المقدمة سوف تجد رادار دوبلر، هذا الرادار جالس يمسح لك الطريق لمسافة تصل إلى 250 كيلو، فهم يشوفون السحب، ولذلك أحيانا تحصل الطائرة الدولية يعني مثبتين المسار والدايركشن إلى المطار المستهدف، فجأة وإذا بالطائرة تميل إلى اليمين أو إلى اليسار. طالع من خلال النافذة إذا كنت في النهار سوف تجد أنه جالس يعني يتحاشى جبل بارز عبارة عن سحب ركامية عظيمة جدا بارزة من بين السحب الطبقية، طالع أحيانا إلى 12 13 14 كيلو. هذا طبعا ما يدخل الطيار، مغامرة، فلا بد أن يتحاشاها ثم يعود لمسار مرة أخرى. فالمحطات لا بد أن تزرع وتبنى قبل أن يبدأ المطار، بل الذين يخططون لإقامة المطار عندهم خلفية عن الموقع هذا، هل هو مناسب؟ لذلك لا تجد المطارات قريبة من السلاسل الجبلية، فإذا اضطروا إلى إقامة المطار قريبا من السلاسل الجبلية، إذا اضطروا سيكون المطار هذا مزعج ومحرج للطيارين وأيضا للركاب بسبب الرياح التي تصطدم في الجبل أو التي تنزل من الجبل، أو الظروف المتباينة ما بين الوادي أو الأماكن السهلية التي فيها المطار وما بين الجبل، فهناك تباين كبير بدرجة الحرارة، هذا يزعج الطيار، ما في تجانس في الهواء، فتجد أن المطارات موجودة في الأماكن المبسوطة. لذلك مطار أبها ومطار المدينة على وجه التحديد دائما ينزعج الراكب من هذين المطارين، والله أعلم. من تطور البناء إلى أناقة التصميم ورفاهية الخدمات مع تميز الموقع، حلول سكنية مبتكرة ومستدامة مع شركة صفا للاستثمار. المزيد في وصف الحلقة. ما مدى قدرتنا على معرفة تغير الفصول؟ تغير الفصول يعني الآن دخول فصل الشتاء، دخول نعم. فصل نعم. يعني هل هي دقيقة؟ لأنه كثير وش اللي بيصير أحسن يمكن الحين لأن صار فيه منع للناس إنها تتكلم عن الطقس نعم. والمناخ يعني فهدأت، بس إنك تقدر يعني يقول خلاص 20 يوم الجاية شديدة البرودة، الآن تغير الطقس، 40 يوم الجاية ما أدري إيش صاير، دخلنا المربعانية، طلعنا منها، رحنا مدري وين، انتهى فصل الصيف وتلقى نقعد شهرين قدام لا يزال شديد الحرارة يعني. فما مدى دقة تحديد الفصول في السعودية؟ الفصول الأربع وكما تعلمنا ودرسنا على مستوى العالم موجودة ولا تغير. وإذا تكلمت على مستوى العالم النصف الشمالي عكسه النصف الجنوبي، خلينا بالشمالي، احنا شماليين. ففصل الشتاء القادم وهو الذي ننتظره يبدأ عالميا في 21 ديسمبر كل سنة، ما يتغير. في كل العالم يدخل 21 ديسمبر هذا. هنا 21 ديسمبر، هناك يدخل الصيف بالجنوب، بالشمال يدخل في 21 ديسمبر، الربيع يدخل في 21 مارس، 21 يونيو الصيف، و23 سبتمبر يدخل الخريف. انتهينا. لكن
هذا التوزيع لا يمكن أنك تفصل لي ثوب لك وتلبسني إياه، مو مناسب لي أنا الثوب هذا، أنت أطول من، أسمن من، أقصر من، تمام. فأنا اقترحت، لأنه أحيانا الصيف يدخل في 21 يونيو، لكن احنا نلبس الأبيض ونشغل المكيف ونشري الاسكريم ونشلق الجح وننتهي ونضف مشالحنا والفرا والدفايات قبل 21 يونيو تقريبا شهرين. إذا ليش تقولون إذا بدأ الصيف العالمي 21 يونيو يقولون طيب الأيام اللي قبل وصلنا 42 43 وصيف، هذا وشو تسخين؟ ده يعني تسخين للصيف. أنا أقول لهم بناء على تتبع درجة الحرارة كمعيار للمملكة، واستثني بذلك الجنوب الغربي لأنه له سيستم خاص جبال السروات. بقية مناطق المملكة ممكن نقول من مايو شهر 5 يدخل الصيف عندنا، من مايو ويونيو يوليو أغسطس وسبتمبر، كم صارا؟ 5 أشهر، بينما العالم خاصة الشماليين ما عندهم إلا 3 أشهر. حنا فصل الصيف الحقيقة بناء على التكييف، بناء على درجة الحرارة، بناء على إحساسنا وأكلنا ولبسنا 5 أشهر من مايو إلى سبتمبر. الآن نحن في أكتوبر دخلنا فصل الخريف بناء على التقسيم المقترح من عندي. دخلنا فصل الخريف، أعطيت الخريف فقط شهرين، الخريف أعطيته أكتوبر وأعطيته أيضا نوفمبر 10 و11. الشتاء طيب معلش خليك في الخريف. نعم. هل الخريف عندنا يختلف عن الخريف عندهم؟ يعني عندهم تتساقط الأشجار؟ نعم. احنا ما يصير بعض الأشجار ممكن نخليها تتساقط، لا بس موجودة. وش سمات الخريف في الجزيرة العربية؟ سمات الخريف عندنا وعندهم اعتدال الأجواء، وخروجنا من الأجواء الحارة الصيفية ودخولنا إلى أجواء معتدلة، وبداية الأمطار النظام الشتوي لحد ما أو الخريفي. نعم. فأنا أعطيته أكتوبر ونوفمبر. إذا دخلنا 1 ديسمبر، بالمناسبة 1 ديسمبر تدخل المربعانية على بعض الحسابات خاصة حسابها من بسام، 1 ديسمبر يدخل الشتاء، حتى أرصاديا يدخل 1 ديسمبر يدخل الشتاء. فأنا أعطيت الشتاء ديسمبر ويناير فبراير 3 أشهر بناء على درجة الحرارة. نعم. تاكل حنيني وفريتس والدفاية وحطيبات وضوء وكشتات يعني 3 أشهر تكفيكم ولا لا؟ خير وبركة. خير وبركة. نعم. ثم الربيع أعطيته طال عمرك مارس وأبريل 3 و4، شهر 3 و4، هذا لفصل الربيع. والربيع حقيقة ممكن أيضا يدخل في جزء من فبراير. ليست هي المسألة حدية والمسطرة، ولكن اجتهاد. التقسيم هذا أقرب للواقع ومتناغم مع لبسنا، مع التكييف أو التدفئة أو الأكل، لأن الشتاء له أكل غير الصيف. ما أدري أن تأكل بالشتاء الاسكريم أبو عمر؟ لا، بس أكل عريكة طول السنة. تزداد في الشتاء. لذلك المناخ يتدخل طال عمرك في لبسنا وفي أكلنا وفي شربنا وفي كشتاتنا وسياحتنا البرية، وأيضا في نفسياتنا ومزاجنا. الآن لو نسمع الرعد، تمام، وتبدأ يبدأ المطر يهطل، أنا أجزم كل موظفين كيف يطلعون يخلوننا أولهم المصور. ليش؟ لأنهم يشرقون بالمطر. وحتى لو بيني وبينك خلاف، مبروك يا أبو عمر ما شاء الله على الخيرات طيب أنا وياك متخاصمين، لا، تغيرت النفسية. لكن خلى الغبار يجي، وخل طال عمرك العواصف الغبارية تهب. أول ما أسوي أنزل الشتر وأغلق الستارة ولا أخرج من البيت، وأحاول أني أسوي لي جو خاص عبر السوشيال ميديا أو التلفزيون أو القراءة. الأجواء في الخارج ممرضة، وأيضا تنرفز الواحد، وربما ارتفاع درجة الحرارة مع الغبار يسبب أيضا يعني مزاج قابل للاشتعال. درجة الحرارة بالمناسبة، لذلك
وحسب علمي لا توجد دراسة على العلاقة السعودية في محاولة كشف الجرائم بالذات الهوشات والخناقات بالذات في الطرقات واللي يتهاوشون على الملابق والشغلات هذه بين الشتاء والصيف. هل في علاقة أو لا؟ أي نعم فعلا يعني أتوقع أن في علاقة واضحة، بس يعني لو أحد يسوي دراسة بيكون رائع. طيب الحين هذه فهمناها على واقعنا اليوم، بس قبل أروح للماضي لأن ودي أعرف كيف كانت العرب يعني تقيس هذه التقلبات ويقرون المستقبل ويتنبؤون بالطقس. ودي أعرف أول شيء أنت استثنيت جنوب غرب المملكة. أي نعم. ليش الاستثناء؟ طبعا المنطقة هذه منطقة جبال السروات، سلسلة جبال السروات مرتفعة يعني من 1000 و6000 و8 من جهة الطائف. خلينا نبدأ من الطائف إلى فيفا في الجنوب، إلى الربوع، إلى الجبل الأسود، مرورا بعسير ومرورا بالباحة. هذه من الظلم إنك تدخل بمناخ السعودية اللي دائما نقول حار صيفا وبارد ممطر شتاء. لذلك استغرب الناس الذين عندهم صورة نمطية لمناخ المملكة أنه فعلا شديد الحرارة وشحيح الأمطار عندما يشاهدون هذه المصايف الجميلة والرائعة نظرا للارتفاع. كلما ارتفعت 150 متر قلت درجة الحرارة درجة واحدة. فإذا ارتفعنا إلى 3000 متر سوف نعيش بأجواء تصل في الصيف، أتكلم في عز الصيف، إلى أجواء 30 بحر 30 وأحيانا 29 27، بينما تطل على تهامة أسفل منك بيننا وبينهم 12 درجة تقريبا، 12 درجة مئوية، إضافة إلى أن السحب تتشكل ما بعد منتصف النهار بسبب الرطوبة القادمة من البحر الأحمر ومن إثيوبيا وأجزاء من بحر العرب تدفعها الرياح ممكن نقول الموسمية، ثم تصطدم بالجبال ثم تتشكل السحب كنظام سنوي رتيب وجميل ورائع. وأتمنى بهذه المناسبة وأنا أقود السيارة ما بين الطائف والباحة قريبا من بني سعد وميسان، أتأمل بتلك التلال وواسعة وغابات وأجواء جميلة ورائعة، وعمر هذه تشيلنا كلنا يا السعوديين. يعني المنطقة مثل الباحة فقط الباحة أو عسير ممكن تشيل كل السعوديين. لذلك أتمنى أن يتم الالتفات، لأن في معاناة عندنا في السعودية 6 أشهر قلنا صيف. أتمنى أن يلتفت لهذه الهضاب. ما أتكلم تزحمون المدن، لا، دعوا المدن، دعوا المزارع، لكن هناك مساحات جغرافية بينية ما بين مثلا الباحة مثلا والمندق على سبيل المثال، ما بين الطائف وميسان على سبيل المثال. هناك مساحات نستطيع إقامة فيها أعتى وأرقى وأجمل الجامعات، مدن جامعية تعيش في أجواء سحب وأمطار وكأنهم، ما أقول لك كأنهم في أوروبا، لأن أوروبا في الصيف بالذات الجنوب ومنها فرنسا والبرتغال وإسبانيا وإيطاليا واليونان ودول البلقان أشد حرا من الباحة ومن عسير ومن مرتفعات جيزان. فهذه المنطقة يعني كوننا فقط نلتفت لها شهرين متمثلة بإجازة العام الدراسي ومن ثم تبقى للهواء والشمس، بودي الحقيقة أن تنتقل المدن حتى الصناعية. ربما يقول البعض التضرر شديد هناك وصعب، مو صعب، هناك من الهضاب الجاهزة لاستقبال مدن صناعية، وأقصد بالصناعية الصناعية الخفيفة والغالية، صناعات مثل على سبيل المثال الإلكترونيات. يعني ما أتكلم عن صناعات سيارات وما شابه ذلك، أتكلم أيضا على ملاعب رياضية بحكم أن النشاط الرياضي هناك ممكن تقيمه حتى عصرا بالمناسبة، حين معظم الأنشطة الرياضية تقام بعد الساعة أو بعد صلاة العشاء أو المغرب.
وما ذاك إلا بسبب درجة الحرارة. صحيح. وهناك الدراسة ممكن تكون الجامعية فصول حتى في الصيف، السياحة، استيطان الناس. يعني ممكن بالذات المتقاعدين ممكن ينتقلون من حفر الباطن، من عنيزة، من بريدة، من طال عمرك حايل، من الجوف، من الرياض، تقاعد، اذهب إلى هذه الأجواء الجميلة، ذات اللي خلاص ودع أولاده وتزوج وانت أو مو مرتبط بجامعات، اذهب إلى أماكن الاستيطان الدائم وتحظى بأجواء جميلة ورائعة، إلا اللي عندهم مشكلة في القلب أو التنفس صحيا. أو التنفس أحيانا لأنها تكون في الضغط الجوي. يمكن هذه بالسودة، جبل السودة مرتفعات يعني يعني أقل من 3 كيلو إلى حد ما مقبولة. نعم. عندنا الحين يعني عسير من الأماكن اللي الآن عليها اهتمام في قمم السودة، مشروع الأخير، فنقول يا رب يعني كثير من الاهتمام هذا، لأن فعلا في الصيف أغلب العالم حر، بينما لو تروح الباحة، تروح عسير، يعني الجو معتدل جدا ورائع، يعني عكس بقية العالم. طيب الحين برجع لكيف كانوا العرب، ودي أعرف كيف كانوا يقيسون أو يتنبؤون بالطقس قديما قبل التقنية قبل. العرب، ونظرا لأن قدرهم الكوني قد استوطنوا في مثل هذه الصحاري، فهم أكثر الناس تتبعا للتقلبات الجوية. كما أن أصحاب الغابات والمواقع الباردة يبارك بعضهم لبعض عندما تشرق الشمس، لأنهم محرومين من الشمس بسبب كثافة السحب والأمطار والرطوبة. حنا لا، عندنا شغف لتتبع التقلبات الجوية. من الإمارات أنهم استطاعوا أن يستفيدوا من النجوم التي الله سبحانه وتعالى من علينا بها، وعلامات بالنجم هم يهتدون، فاكتشفوا 28 منزلة، 28 نجم. هذا دليلهم وتقويمهم السنوي. تمام. فإذا خرج النجم الفلاني مثلا، دخل الشتاء عندهم وبدأت الأمطار أو بدأ البرد أو بدأ الحر، تقويمهم في السماء ومضبوط. أيضا إذا دخل الشتاء يعني ذلك الأمطار ستحضر، شحيح أمطارنا، ولكن يتتبعون الرياح عندما تكون جنوبية في موسم الأمطار. موسم الأمطار يبدأ عندنا تقريبا من منتصف أكتوبر، من الآن تقريبا، اليوم احنا في 12 أكتوبر، من منتصف أكتوبر ويمتد إلى نهاية شهر مايو. ولذلك أن الأمطار طول الوقت، لكن هذه الفترة الزمنية لنزول الأمطار. فإذا كانت الرياح جنوبية يستبشرون بها، سيما إذا أعقب هذه الرياح الجنوبية في وقت الأمطار ظهور سحب لها دلالة، سحب السمحاق، سحب عالية جدا، غالبا ليس لها ظل ولا تحجب أشعة الشمس، وكأنها ضباب بسيط يخفف من أشعة الشمس، نسميها سحب السمحاق أو السدى. تأتي على هيئة طبقية وتحدث للشمس هالة. ربما شفت الهالة حول الشمس، وأحيانا تكون حول القمر في الليل. هذه يستبشرون خيرا أن وراء الأكمة ما وراءها، وأن هذا منخفض جوي. طبعا ما يفهمون ذاك الوقت المنخفض الجوي أن هناك حالة مطرية قادمة. ما دليلكم؟ الرياح الجنوبية التي بدأت تتحرك من جنوبية إلى جنوبية غربية، معنى ذلك أنه هناك كأنه مغناطيس يقوم بتحريك الرياح مع عقارب الساعة، من شرق جنوب، شرق جنوب، جنوب غرب، غرب، دلالة على أنه هناك منخفض جوي راح يتغلغل في أجواء المملكة
يكون فيه اضطرابات جوية وعدم استقرار، لأن ذلك 100% سوف يأتي بأمطار، أحيانا سحب فقط، والأمطار تسقط في الأردن، في الشام، في العراق، ويجينا إحنا فقط عدم استقرار جوي وربما غبار وسحب، وأحيانا لا. فيعلم الأوائل عن قرب سقوط الأمطار من خلال حركة الرياح، وخاصة البادية والرعاة والمزارعين، لأنهم هم أو صلتهم بالمناخ والربيع والكلى أكثر من غيرهم. أما علم الصيادين والبحارة فهو أدق وأعمق من أهل البر، لسبب بسيط، لأن ذيك فيه حياة وموت. البحارة تحتاج إلى نوخذة، وتحتاج إلى خبير، بالذات في موضوع الأمواج، أو عفوا الرياح، لأن الرياح هي التي تثير الأمواج وتشكل الأمواج، ففيها حياة وموت. فلا بد أن تكون خبير وضليع في إمارات تقلبات الطقس، حتى تنقذ نفسك من العواصف ومن حالات عدم الاستقرار. فهذه تقريبا حالتين، الرياح والسحب السمحاقية. وما مدى دقتها أو تعقيدها برضو؟ هي مو معقدة كما تلاحظ، لكن كما ذكرت لك لا يعني ذلك. في بعض المناطق يسمونه الندات. الندات عند غروب الشمس أو قبيل غروب الشمس يكون في سحب السمحاق الخفيفة تصطدم فيها الأشعة الشمسية، وهي عبارة عن بلورات ثلجية على ارتفاعات عالية جدا، ربما تصل إلى 7-8-10 كيلو، فهي ثلجة فوق. فبلورات الثلجية تعمل عمل المنشور الزجاجي، فتظهر لنا ألوان وكأنها عين أو دائرة، هذه يسمونها الندات. هذه تبشر بقدوم المنخفض، لكن لا نجزم. ممكن يجيك المنخفض بس ما في أمطار، الله ما أمر أن تمطر، وإنما عدم استقرار جوي والرياح وغبار وسحب وأحيانا برق ورعد، لكن ما تنزل الأمطار. والموضوع معقد، إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث. الموضوع معقد، ولا يمكن أحد حتى في المناخات الرتيبة أن يجزم بنزول المطر 100%، حتى في وضع ما يسمى بالاستمطار، والله أعلم. طيب لما يجون يقولون يعني الحين أنت تقول إنه الرياح وإيش كمان اللي يتأثر؟ والسحب السمحاقية، هذه مؤشرات للأولين. طيب ليش كانوا الأولين برضو يقولون لا جاء السيل لا تأمن السيل؟ وإيش علاقة النجوم برضو؟ النجوم عبارة عن تقويم. أنت لا يمكن أن الموعد اللي بيني وبينك الساعة 6، صح ولا لا؟ أنت ما يمكن تقول اللي جاب عبد الله المسند هنا بالاستوديو الساعة 6، لا. الساعة 6 عبارة عن مؤشر زمني متفقين أنا وياك، فهو اللي جاب سيارته وبرجلينه ووصل. السيل ما له علاقة بالموضوع، مثل الساعة. الكليل، القلب، الشولة، الأبراج، كلها ما له علاقة في الموضوع. هذه نجوم عبارة عن شموس بعيدة عنا، ما في إلا نجم واحد هو الذي بإذنه تعالى يؤثر على المناخ بل على الحياة بأكملها، ألا وهو الشمس الذي يبعد عنا 150 مليون كيلومتر. لكن بقية النجوم بعيدة جدا، ليس لها أثر لا على النبات ولا على المناخ ولا على الإنسان ولا على الحيوان. وكل ما يقال في موضوع التخبيص المسمى بالتنجيم ليس له علاقة. والفلكيين أو الفلكيون غير المسلمين وحتى الملاحدة يضحكون على هؤلاء المنجمين، سواء كانوا مسلمين أو غير مسلمين، ولكن الناس تبي تاكل عيش. نعم. 8 تكتب، نشرات بريدية متنوعة ذكية وممتعة، تخليك على اطلاع بالتخصص اللي يهمك والمواضيع اللي تشدك، وتساعدك تكتشف اهتمامات جديدة. تعرف على نشراتنا عن الحياة اليومية والأفلام والكتب، حتى كواليس 8. اشترك في اللي يناسبك منها وتوصلك على بريدك مباشرة.
نترك لك رابط الاشتراك في الوصف. النجوم ما لها أي أثر على الإنسان؟ لا، وإنما أنا أتخذها كتقويم. فإذا طلع السهيل وهو نجم دري متوقد يشع ومتغير الألوان، يطلع في الجنوب الشرقي، تمام، ويبدأ على وجه التحديد في الوسطى، يبدأ الناس تشوفه قريبا من 24 أغسطس، بعضهم قبل 18 أغسطس حسب موقعك. كلما اتجهت إلى الشمال، مثلا الرياض يشاهدونه قبل القصيم، الأفلاج يشاهدونه قبل الرياض، شرورة يشاهدونه قبل الأفلاج، اليمن يشاهدونه قبل شرورة، بالشكل هذا. لأنه سهيل اليماني سمى بيماني بحكم أنه في النصف الجنوبي من القبة السماوية. لذلك علماء الفلك قسموا القبة الفلكية إلى قسمين: جنوبي سموه يماني نسبة لليمن، وشامي نسبة للشام. طيب، ويوم كان عندنا في تقويم الهجري الشمسي. أيوة صحيح. أيوة. كان هذا المعتمد أول عند العرب. ماذا تقصد بالعرب؟ يعني ذكر حقبة معينة، يعني قبل الإسلام، قبل الإسلام، يعني بعد الإسلام صار الهجري القمري. الهجري القمري. العرب قبل الإسلام لا يتعاطون التقويم وما عندهم التقنية هذه. العرب عندهم عام الفيل، وعندهم عام كذا المعركة الفلانية، وما عندهم المسألة الرياضية الحسابية. مين موجود؟ والدليل على ذلك أنه في اختلاف في ولادة أكرم وأشرف وأشهر مخلوق محمد صلى الله عليه وسلم. ما استطاعوا أنهم يحددون يوم معين. ترى بالمناسبة إلى عهد قريب يعني حتى ما شيبان، يعني سنة الغرق، سنة الهدم، سنة عام الرمادة في عهد عمر، ما يتعاطون التقويم. بل أن خطابات عمر رضي الله عنه مع تخوم الخلافة الإسلامية آنذاك بدون تاريخ. يعني يقول لك مثلا رمضان شوال، طيب يا أصلا أنا ما أدري هو رمضان اللي فات ذا ولا اللي قبله، ما أدري، لازم يكون في رقم سنة 17-18 من الهجرة أو كذا. لذلك تم تأسيس التقويم نظرا لأن العرب ومن ثم صدر الإسلام ما كان في تقويم يتعاطونه العرب. والحكمة ضالة المؤمن أن وجد فهو حق بها، فأخذوا من الفرس شغلات كثيرة فيما يتعلق بالدواوين وفيما يتعلق أيضا بالتقويم. فاستخدموا التقويم الهجري القمري. استخدموا التقويم الهجري القمري، ولأن هذا التقويم شرعي نتعبد الله بالتعاطي معه من أجل العبادة، الصيام والحج، وأيضا أمور تتعلق بالحداد وأمور تتعلق بالمرأة وما شابه ذلك. لكن الأمور المتعلقة بالزراعة ما يصلح أن أقول لك تزرع في 5 شوال البطيخ، لأن 5 شوال أو خلينا نقول 1 رمضان تزرع البطيخ أو تزرع القمح. 1 رمضان مرة يأتي في الشتاء ومرة في الصيف لأنه يدور على كامل السنة الشمسية خلال 34 سنة. لذلك بالمناسبة رمضان القادم والذي سوف يبدأ في 11 مارس بإذن الله تعالى سيكون أول رمضان يدخل الشتاء. أي آخر الشتاء، ثم بعد أيام من رمضان القادم راح يدخل الربيع، لأنه جزء منه في آخر الشتاء، في جزء منه في أول الشتاء، عفوا آخر الشتاء وأول الربيع. أول الربيع. فسيزحف رمضان كل سنة بمعدل 11 يوم يبكر، ويزحف القهقري بالوراء. يعني شوف، بيدخل مارس في 11، السنة اللي بعده اخصم 11 يوم، يبي يدخل طال عمرك في 1 مارس، ثم يدخل في فبراير، يرجع بالشكل هذا. فراح نعيش
بإذن الله تعالى 8 تقريبا سنوات رمضان في الشتاء، وراح نصوم إن شاء الله عام 50 و52 و53 1450 52 في عز الشتاء في ديسمبر ويناير. بينما الحاج سيدخل بإذن الله تعالى في نهاية الصيف، في بداية الصيف ونهاية الربيع. يبدأ يدخل في الربيع، سيمكث في الربيع 9 سنوات. ومن أراد أن يحج في الشتاء يصبر إلى عام 1957 و 58 علشان يدخل 1400 عفوا و57 58 في عز الشتاء في ديسمبر في يناير. وإلا إحصائيا أو وفقا للفصول راح يدخل الحج في الشتاء تقريبا عام 1454. نعم بإذن الله. بس يعني كان قبل التقويم الهجري كان عندهم الأشهر صح؟ الأشهر موجودة قبل الإسلام، هي نفسها اللي اعتمدت؟ نعم اعتمدت، ما تغيرت. عندهم ذي الحجة وذي القعدة وما تغيرت. نعم. فكانوا في يوم اعتمد التقويم الهجري القمري كانوا المزارعين يستخدمون التقويم الهجري الشمسي اللي هو الميزان اللي هو الأبراج. نعم، الأبراج هذه تعادل الشهور، برج الميزان والأسد والسنبلة والعذراء والشغلات هذه أبراج في السماء. تجلس الشمس في كل برج 30-31 يوم، تمام، وهي المعمول فيها خاصة في العراق وفي الشام إلى الآن. بالمناسبة إلى الآن هذا التقويم مفعل آنذاك. وأيضا المسلمين الذين يتحرجون من التقويم الميلادي، تمام، ولا ممكن نسميها الشمسي الميلادي، ذهبوا إلى تقويم شمسي يعتمد على البروج. نعم، بل وهناك تقويم شمسي تشوفه أنت بتقويم أم القرى، ها نقطة شين هجري شمسي بتقويم أم القرى. وبدأ الحساب من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم بالقمري وبالشمسي جميع، لكن وصلنا بالقمري 1445. الهجري وصلنا الآن تقريبا 1402 أو كذا. ليش تأخر هذا؟ لأن هذا طول سنته 365 يوم، بينما القمري طول سنته 354 يوم. لذلك من المفارقات ومن الطرائف عام 20,000 يعني كم باقي عالية؟ باقي عالية حول 19,000. عام 20,000 سيلحق الهجري الميلادي، وراح نكتب التاريخ 1/20,000. أنا نسيت طبعا الكسور، في كسور. ثم سويت حسبه وطلعت متى يوافق الهجري الميلادي باليوم وبالشهر وبالسنة. هذا الرقم المميز والتاريخ المميز. إن أردت أن تزوج أبو عمر بالتاريخ هذا نعم. طيب اكتبه بوصيك وتناقله أحفادك، وبعد 19,000 سنة لا، لأنه فعلا تاريخ مميز هذا، وتكون سباق فيه. الله المستعان. وبعد هذا بالمناسبة يسبق الهجري ويكون أكثر، يسبق الهجري الميلادي، ويكون الميلادي أقل رقم. نعم. عجيب والله. طيب بقفل الموضوع زمان. هل كان في ناس معينة هي اللي عندها علم معين بقدرتهم على تنبؤ الطقس، ولا كان كل الناس يقدرون؟ شوف، سواء برا أو بحرا. تاريخ العرب مليء بالشعر. هذا رقم 1. رقم 2 الشعر. رقم 3 الشعر، ثم التاريخ. فالشعر والتاريخ والأنساب والعلوم هذه الإنسانية ما أعطت فرصة إنه ينقل لنا من علماء الفلك. تكلم في الجزيرة العربية من علماء الفلك أو علماء الطقس أو حتى
الفلاحين والمزارعين المشهورين الذين إذا كان لهم كتابات في الزراعة وفي الري أو في العمارة كمهندسين أو في فنون أخرى، في العرب أوقاتهم ملئت ببعض الفنون كما ذكرت لك الإنسانية، فكانت على حساب فنون أخرى. أي نعم. فما ما أستطيع أقول لك في وقت الجاهلية أن هذا يشار له بالبنان أنه عالم بالفلك أو بالأرصاد أو بالزراعة، أو حتى مثل ابن ماجد مثلا بالبحار. أي نعم. أتكلم عن وسط الجزيرة العربية ما أذكر شيء. أما في العصور المتأخرة كمثلا العيوني وراشد الخلاوي الله يرحمه وتوفي حديثا، دكتور صالح العجيري في الكويت، في أسماء لا بأس فيها، ومعظمهم يشتغلون في مسألة الطوالع والنجوم ومسائل محدودة لا يتجاوزونها لعلوم أخرى، والله أعلم. طيب إيش علاقة علم الفلك بعلم الأرصاد؟ سؤال جميل، وهذا يخطئ فيه الإعلام سواء كان المقروء أو المسموع. عندما يقولون فلكي يتنبأ بحالة مطرية قادمة، فلكي ذكر كذا كذا، ما لا علاقة. الفلك شيء، هذا الاسترونومي، والأرصاد شيء المترولوجي. هذا علم يختلف عن هذا العلم، هذا له مناهجه وله تطبيقاته، وهذا علم آخر. أول قبل الكليات وقبل الجامعات قديما عندما يبرز الإنسان بالعلوم الطبيعية غالبا يكون موسوعي، فيتحدث في الطقس والمناخ، يتحدث في الزراعة، يتحدث حتى في الطب بالمناسبة بعضهم، ويتحدث بأمور الفلك، موسوعي، لأن المسائل هذه الكتب فيها أو المخطوطات ربما 4 5 6 تحصلها في المدينة الفلانية فيمكن يستوعبها. أما الآن ما يجوز أن نقول علميا، ما يجوز أن نقول فلكي يتوقع مطار أو برد أو حر. فلكي يتحدث عن الكسوف، الخسوف، العبور، الشهب، النيازك. جيولوجي يتكلم عن الزلازل، عن البراكين، وعن التصدعات، عن الحرات. الأرصاد يتحدث فقط عن الغلاف الجوي. ماذا عن الجغرافي؟ الجغرافي مثل النحلة، الجغرافي له أن يتحدث في هذه الأمور لكن ليس بعمق المتخصص، بمعنى درس الغلاف الجوي متمثلا بالجغرافيا المناخية، درس الغلاف الصخري متمثلا بالجيومورفولوجيا والتضاريس، درس أيضا الجانب البيئي والتربة، جغرافية التربة، الجغرافية البيئية، جغرافية النباتات وما شابه ذلك. فتجد أن الجغرافي يتميز بالموسوعية التي ورثناها من قبل، وهذه تحمل الجغرافي أن يكون أكثر قراءة واطلاع علشان يأخذ من علم الجيولوجيا ومن علم المترولوجيا ومن علم البيديولوجيا وأيضا علم الأنثروبولوجيا، فكلها على أكتاف الجغرافي هذه. وبالمناسبة هناك مقررات في كل هذه الفنون يدرسها طالب الجغرافيا، وهذا تجعل الجغرافي مقدم على غيره بناء على التجربة، تمام، وليس تحيزا لتخصصي في مسألة تفسير الظواهر الطبيعية، مسألة سلمك الله التخطيط للمدن أو التخطيط لمشاريع معينة، لأنه آخذ من كل بحر قطرة، فيفهم بالأمور هذه بالذات فيما يتعلق بالمناخ. عندنا شيء اسمه المناخ التطبيقي، فما نتحدث زي الأرصاد فقط عن درجات الحرارة وعن الكتل الهوائية وعن الرياح والغبار وما شابه ذلك، لا، نتجاوز هذه المرحلة مع فهمنا لهذا. أنا أعترف ليس فهما كعمق أهل الأرصاد، لكن أخذنا ما فيه الكفاية ونربط هذا بالأمراض، نفسر الأمراض المرتبطة بالتقلبات الجوية، نفسر أيضا نحدد أوقات الزراعة،
بناء على الأحوال الجوية، نحدد أوقات الدراسة، أوقات السياحة، أوقات الكشتات، نحدد أمور كثيرة. وأيضا اللبس، أيضا عملية العزل والبناء وطريقة البناء، لأننا درسنا فلك ودرسنا مناخ ودرسنا أيضا أمور تتعلق بالسكان، ودرسنا أيضا التربة وما فيها بالنبات وما فوقها من حيوانات وما شابه ذلك. فالمفترض ما نأخذ تنبؤات بالطقس من فلكيين؟ لا، والفلكيين ما يتنبؤون. الفلكيين اللي متخرجين من كلية العلوم قسم الفلك غالبا أناس ما يتعاطون هذه الأمور وليس تخصصهم، إلا في حالة واحدة، عندما يكون الفلكي عنده هواية رديف، فيتنبأ بناء على هوايته وليس بناء على دراسته للفلك. طيب لما يجي الآن يقولون لك أنه في السنوات الأخيرة صار هو أكثر حر، أو بعضهم برضو يقول لك أن السنوات الأخيرة صار أكثر برودة، يعني من وين يجيبون هذه المعلومات وكيف يقدرون الأرصاد عندنا قديمة نسبيا، وبعض المدن مثل الرياض على سبيل المثال ممكن تحصل سجل المناخي لأكثر من 50 سنة، يعني تقريبا من السبعينات. معظم المطارات من السبعينات الميلادية. تذهب إلى أرامكو في الشرقية ممكن أقدم من هذا ب20 سنة، فتحصل سجلات مناخية. هذه السجلات المناخية نقارن درجة الحرارة على سبيل المثال في الرياض من عام 1970 إلى عام 2020، سوف تجد أن درجة الحرارة طالعة ترند ومرتفعة بمعدل نصف درجة المتوسط كل عقد. كل 10 سنوات جالسة درجة الحرارة ترتفع، ليس في الرياض وليس في الشرق الأوسط، في كل العالم بما فيها اليابس والبحار والمحيطات بما يسمى بالجلوبال وورمينج. الاحترار العالمي هذا مشكلة تعاني منه أو يعاني من كوكب الأرض بما كسبت أيدي الناس بسبب التلوث. ودك نسميه نتفق على مصطلح التغير المناخي ولا الاحتباس الحراري ولا الاحترار العالمي؟ الاحترار العالمي أدى إلى التغير المناخي، فلما ارتفعت درجة الحرارة واحترت الأجواء بقية العناصر تأثرت بدرجة الحرارة، فالضغط الجوي راح يتغير. إذا تغير الضغط الجوي سرعة الرياح واتجاهها سوف يتغير. إذا أسرعت الرياح الغبار كثافته وقوته سوف تتغير. أيضا مجيء السحب وكثافة السحب بسبب ارتفاع درجة الحرارة وتسخين المحيطات وارتفاع نسبة الرطوبة النسبية، ومن ثم تشكل السحب سوف يتغير. لذلك سلوك الطقس في كل العالم تغير وأصبح أكثر عنفا وأكثر تطرفا. تسجل كتل البرد كثافة وحجما شيء ما كنا نشاهده. الجفاف في بعض المواقع يعني تكسر الأرقام القياسية. الفيضانات في مناطق جافة مثل مناطقنا تميز بأنها مناطق شحيحة الأمطار، ومع ذلك يكون عندنا فيضانات بسبب الاحترار العالمي الذي قاد إلى التغير المناخي. مثل إيش الفيضانات اللي في منطقتنا؟ عندك طال عمرك الفيضان اللي صار عام 2009 في جدة، 2011 في جدة، وخلف خسائر بالأرواح وخسائر بالممتلكات. حصل فيضانات أيضا في الرياض، في بريدة، وادي الرمة في الموسم الماضي مشى مرتين، في حدث تاريخي من أندر ما يكون بسبب غزارة الأمطار وكثافة وتردد الحالات المطرية. طيب ممكن أحد يقول مثلا إذا لو تجاوزنا جدة، بما أنه جزء من السيول اللي حصلت هو سوء في البنية التحتية، لكن لو أخذنا على أنه زيادة أمطار فالناس بتقول هذا يعني أنعم وأكرم به من تغير مناخي، يعني فوين المشكلة؟ بالعكس زيادة أمطار، من لا يحب المطر يعني؟ هذا يقودنا إلى سؤال طال عمرك، هل التغير المناخي والكلايمت تشينج إيجابي أم سلبي؟ الأغلب
أن التغير المناخي وارتفاع درجة الحرارة سلبي على الإنسان. سوف تكون فاتورة الكهرباء أكثر، فاتورة المياه أكثر، انفعال الإنسان ونفسيته سوف تكون أكثر انفعالا بسبب ارتفاع درجة الحرارة. تخيل عام 70 في حائل على سبيل المثال لا تصل درجة الحرارة 40 إلا 4 أيام 5 أيام أسبوع بالكثير. الآن تتجاوز 45 شهرين وشوي. شهرين وشوي، وقس على ذلك في مناطق المملكة وغير المملكة. هذه من السلبيات. لا يعني ذلك أنه التغير المناخي سيجعلنا نتكدس في المنازل ونرفع من طاقة التكييف ونحل الموضوع. أنت حليت الموضوع كإنسان، لكن حيواناتك، حلالك، يعني حتى الحلال الآن يحتاج إلى مظلات. يعني حتى البل تشوفنا أحيانا يعني يتزاحم من تحت ظل محدود في شجرة فريدة ويتيمة في صحراء قاحلة. تشوف الطيور والحمام صفات على ظل عمود الكهرب، ما تتحمل هذه الدرجة العالية، فيقضي على بعض الأنواع سواء من حشرات أو من حيوانات مستأنسة. نعم، وربما أنت إذا عندك مشروع ممكن أيضا تخسر، أو عطاءه ومخرجاته تتأثر بارتفاع درجة الحرارة. أما إذا نزلنا للنباتات وإلى المزارع وإلى المشاريع الزراعية ستستهلك النباتات والمحاصيل مياه أكثر، وهذا سوف يؤثر على المياه الجوفية وسوف يرفع الفاتورة على المزارع ثم على المستهلك بالنهاية. هذا على افتراض أن المحصول وصل لك سالم. فلفحة الشمس وارتفاع درجة الحرارة لها أمراضها الخاصة، والمحاصيل لها سقف علوي في التحمل. إذا ارتفع فسدت، فتضطر إلى عمل الجرين هاوس، البيوت المحمية، تمام، أو الصوبة الزراعية، واستخدام مناخ صناعي، عملية التبريد، وهذا أيضا مكلف، وهذا هو التوجه الآن اللي صاير في البلد. أضف إلى ذلك حتى مواسم الدراسة سيدخل في مجال حار جدا بدايته ونهايته. حتى مواسم السياحة سوف تتقلص، مواسم أيضا السفر. كثير من الناس عندهم حدائق وبساتين ما يقدرون يطلعون برا، اللي يمكن 8 أشهر يقول أنا ما استفدت من حديقتي نظرا لارتفاع درجة الحرارة حتى في الليل. يعني تصل إلى بالليل إلى 39-40. يعني لابد تضع مكيف في الخارج عشان يعني تتأقلم مع درجة الحرارة. من الإيجابيات في هذا السياق ممكن على مستوى المملكة العربية السعودية أن تزود الأمطار بنسبة تقدر 15%، تزود تنقص، ولو أكيد لأن بعض الموديل يعطي نتائج سلبية أو لا يوجد تغير، وبعض النماذج يوجد تغير. بل هذا قادني إلى تفسير الحديث عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. كيف سوف تعود أرض العرب مروجا وأنهارا؟ عبر أي سيناريو؟ ذكرت عدة سيناريوهات من ضمنها أنا لا أجزم فيه، ولكنه يبقى باب مفتوح وسيناريو مفتوح. ربما العبث الذي أحدثه الإنسان خلال 70 عقد الماضية عندما لوث ونشر غازات الدفيئة، وعلى وجه التحديد ثاني أكسيد الكربون وغاز الميثان، ممكن التغير المناخي يقود أرض العرب والشرق الأوسط إلى أن تنزل عليهم الأمطار في فترة الصيف كما حصل في الصيف قبل العام. فنزلت علينا أمطار لدرجة أن الباذر وبعض النباتات بدأت تظهر في الأرض في الصيف. نعم، وانخفضت درجة الحرارة، ووصلت الأمطار ليس فقط في الربع الخالي لأنها قادمة من الجنوب بالمناسبة. السيستم يختلف عن الشتاء في الصيف. تأتينا بوابة الجنوب، بوابة البحر العرب، تدفع الكتل الرطبة كما كانت أرض العرب قبل 7000 سنة. الأمطار الصيفية جنوبية المصدر، تمام، وصلت إلى تبوك قبل العام. فالله سبحانه وتعالى أرانا نموذج مصغر وقصير من
مناخ أرض العرب قبل 7000 8000 إلى 10,000 سنة، وهي الفترة التي أشار لها النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا يعني في دكتور جيولوجيا الدكتور عبد الله العمري كان يقول انه بحث الربع الخالي بالكامل وما وجد اي اثر لانهار او شيء من هالقبيل، لكن يعني يعني هو نقاش طويل. بس الحين اذا في المنطقه عندنا بتزيد الامطار، اوكي، فهل هل هو سلبي بالنسبة لنا؟ في المفترض إذا هو إيجابي بالنسبة لنا ليش نتعامل مع التغير المناخي ونحله؟ فإذا الأمطار بتصير عندنا أكثر فمعناته يعني إنه المفترض أن السعودية تكون مبسوطة بالتغير المناخي، المفترض أنها ما تشتغل على أي مشروع يقلل من حرارة أنا كما ذكرت لك هذا احتمال ونسبي بسيط ربما ما يحصل. فكندا على سبيل المثال إيجابي ارتفاع درجة الحرارة، شمال روسيا شمال أوروبا، فارتفاع درجة الحرارة سوف يخفف عليهم وطأة الشتاء المزعجة، يخفف عليهم الفاتورة، عندنا تزود عندهم تنقص. أيضا تتسع نطاق المحاصيل الزراعية التي لا يمكن أن تستنبت بعض المحاصيل في أجواء باردة. الآن ارتفعت درجة الحرارة، فرصة أنك تنافس الجنوبيين وأنك تبدأ بزراعة بعض المحاصيل. أيضا راح نخسر حنا بعض المحاصيل اللي ما نستطيع أن نزرعها بسبب ارتفاع درجة الحرارة. ما أقدر أحدد محصول معين، لكن شوف النخلة على سبيل المثال يمكن حدها علشان تثمر، دعنا نمو حتى في الشام في تركيا أجزاء من جنوب أوروبا، لكن علشان تثمر تحتاج إلى حرارة متجمعة كبيرة وتحتاج إلى حرارة. فالتغير المناخي والاحترار سوف يدفع نطاق النخلة إلى الشمال، فيبدأ الشماليين بالذات في العراق وسوريا أيضا الأردن فلسطين لبنان فضلا عن تركيا في المستقبل طبعا يبدأ التمر مثل اللي عندنا بسبب ارتفاع درجة الحرارة. لكن باختصار التغير المناخي سلبياته والله أعلم أكثر من إيجابياته، سبب بسيط أنك أنت أيها الإنسان تدخلت في تركيبة الغلاف الجوي المتمثلة بالعناصر الغازية الموجودة بالغلاف الجوي. أوكي. بس يعني إحنا نقول على أنها زادت بنسبة 1% درجة مئوية واحدة، صح؟ فإذا درجة مئوية واحدة إيش اللي يخلي حايل من 4 أيام إلى أنها توصل 2 شهرين متواصلة من الحرارة؟ يعني درجة مئوية واحدة تسوي كل هذا؟ أبو عمر، إذا قلنا درجة مئوية واحدة على مستوى العالم الآن هذا الكلام حول المتوسط. المتوسط السنوي العالمي، لكن تسوي فوكس على الرياض على سبيل المثال الدرجة ذي المئوية راح ترفع درجة الحرارة الكبرى المعتادة 45-46 راح ترفع إلى أنك تذوق 49 وال50 أسبوعين. وإذا استمر العبث بالمناخ بهذا الشكل بسبب التلوث من المصانع والقطارات والسيارات بل وحتى الطائرات، وسوف نضيف غازات دفيئة أكثر مثل اللي يلبس ثوب ثم فوقه ثوب ثم فوقه ثوب ثالث ورابع، سوف يشعر بالحر والضجر والتعرق. الأرض نفس الشيء، جالسين نلبسه عدة طبقات من الغازات الدفيئة التي تمنع خروج الأشعة الحرارية التي قدر الله سبحانه وتعالى أن تذهب إلى الفضاء، ويعني يكون عندنا فقط جزء بسيط يدفينا والباقي يروح للفضاء. الآن اللي يخرج في نسبة معينة يتم منعه وحجبه بسبب ارتفاع نسبة ثاني أكسيد الكربون، فترفع عندك درجة الحرارة. إن استمر الوضع بالشكل ذا كما ذكرت في لقاء سابق ربما نصل إلى بحر 60. والآن سجلنا 54 في العراق أكثر من مرة، وسجلنا يبدو 53-52 في الكويت في
فصول صيفية ماضية. الخمسينات أصبحت طبيعية في المنطقة. نعم. فربما بعد 2 أو 3 عقود نصل إلى هذه الدرجة المزعجة والمحرجة وأيضا الممرضة في الواقع لنا حنا كإنسان وأيضا الحيوان والنبات، إلا أن يشاء الله سبحانه وتعالى وتتغير الأمور بصورة أو بأخرى. أوكي. طيب ليش دائما يقولون إنه في 97% من العلماء هم اللي متفقين على وجود فعلا تغير المناخي، في 3 لا يرون بالتغير المناخي؟ التغير النسبة هذه طال عمرك، والاختلاف هذا مو موضوع التغير المناخي. الآن عندنا تغير مناخي وهذا يتفق عليه كثير من الناس أنه في تغير مناخي. اللي ما اتفقنا السبب. من هو السبب التغير المناخي؟ 3% يقولون لا، سبق أن الأرض ارتفعت درجة الحرارة أعلى مما هي عليه الآن، وهذا صحيح بالمناسبة، ودورات تدور حول الأرض، وسبب الارتفاع هذا ليس بشري وإنما طبيعي. بعضهم يوعز إلى الشمس وهي بريئة، وبعضهم يوعز إلى أمور في كوكب الأرض، وأن الإنسان بريء من هذا، وأن وراء الأكمة ما وراءها. والغرب على وجه التحديد والدوائر الغربية العلمية مع السياسية تحاول ضرب منتجي النفط على وجه التحديد الخليج، عندما يقولون أن سبب ارتفاع درجة الحرارة النفط وإحراق الوقود الأحفوري. وهؤلاء في الواقع غفلوا عن إحراق، وما زالوا في الولايات المتحدة وفي أوروبا، وعادوا بعد حرب أوكرانيا إلى استخدام الفحم في توليد الطاقة الكهربائية، وهي أشد فتكا بالغلاف الجوي، وهم أكثر منا استخدام للنفط، وهم الدول الصناعية، وهم الذين يصنعون، وبالتالي لا ترمى التهمة على دول الخليج. وهذا الذي جعل بعض الناس ينكرون التغير المناخي ويقولون أنه مؤامرة. في الواقع ليست مؤامرة بقدر ما أن الدوائر السياسية الغربية يحسنون الركوب مع الأحداث ومع بعض الوقائع، ويوجهون الدفة لصالحهم. فالتغير المناخي صحيح، إذن نأخذ هذا الموضوع ونضرب بها أعدائنا أو الذين ينافسوننا، أو من أجل أن نبتزهم بكثير من الضرائب في هذا. فهذا أتفق معكم أن الدوائر الغربية ركبت هذه الموجة ووجهت الموضوع لصالحها، لكن لا يعني ذلك أنك تنكر الاحترار اللي صاير والتغير المناخي. مسألة اللي سببه الإنسان أو الشمس والطاقة الشمسية الواصلة أو غيره، هذا أمره هين، لكن دعنا نتفق أنه فيه تغير مناخي، ويكفي 97% يكفي. بل أن حتى على مستوى الإدارة السعودية عندما أوجدت يعني مؤتمرات تتعلق بالتغير المناخي، بل وعينت وزير الخارجية الأسبق عادل الجبير المسؤول عن هذا الملف التغير المناخي، دلالة على أن الإدارة السعودية مؤمنة بهذه المشكلة، والمسألة ليست مؤامرة كما يقولون. هناك وزارة التغير المناخي في بعض الدول العربية، والكل يشتكي من هذا الموضوع، فهي حقيقة ملموسة ومقيوسة ومدروسة ومصورة أيضا، فلا تقلق بشأن موضوع المؤامرة وما شابه ذلك، والله أعلم. طيب الآن من الناس اللي يقولون أنه مو بالإنسان ناس معتبرين، يعني حازوا على جوائز نوبل وغيرها، فاللي يقولون أنه هذا جزء طبيعي من دورة حياة الكرة الأرضية. إذا كان طبيعي فأكيد ما نقدر نغير شيء. يوم يكون طبيعي قبل مئات السنين وآلاف السنوات ما كان بهذه السرعة.
الآن التغير سريع جدا في غضون 7 عقود، و7 عقود بدأ مع الثورة الصناعية. وبالمناسبة أخطر وأشد الدول في التلويث هي الصين، ثم الولايات المتحدة، ثم روسيا، ثم الهند. بل أن صور الأقمار الصناعية تثبت، المتخصصة في مراقبة جودة الهواء تثبت أن الصين كأنها بؤرة الشمني أو المدخنة أو شكمان سيارة. شيء مهول جدا يا أخي. يكفي أنك تتأمل طائرة 777 بوينغ، راح تمشي من الرياض إلى نيويورك، كم ستحرق في طبقات الجو العليا بين الكرسين والوقود الخاص بالطائرات. كم تتوقع؟ 3 إلى 4 تريلات. الآن موجود ومعلق في السماء ما لا يقل عن 15,000 طيارة الآن. إذا نزلت الطائرة أقلعت الأخرى. تخيل 15,000 طائرة فوق القارات ال5 وفوق البحار والمحيطات على مدى 24 ساعة، 7 أيام، 30 يوم، 365 يوم في السنة، على مدى أكثر من 20 سنة. وتزود ما بين طائرات مدنية وعسكرية، ما بين طائرات ركاب وطائرات شحن، طائرات خاصة وطائرات تجارية. يعني شيء مهول. وتحرق هذه الغازات، أكيد سوف تغير من المركبات، وأكيد أن السبب هو الإنسان. احنا غفلنا عن المصانع، غفلنا عن قطع الغابات، غفلنا عن السيارات. كم من عشرات الآلاف سنة يوميا تنزل من السيارات الجديدة في الأسواق. فهذا دليل واضح وملموس ومقيوس، وما لهم مصلحة. العلماء يكذبون بالمناسبة، يكذبون عشان ماذا؟ يعني ما لهم مصلحة علشان مثلا يبتزوننا بشيء معين وكذا. الموضوع واضح جدا، وهناك مراكز علمية مستقلة ومراكز شرقية بالمناسبة وعلماء مسلمين اشتغلوا في الموضوع هذا. ثم هذا أمر حتى نجده في البيانات السعودية، يعني بيانات الطقس والمناخ، سجلات اللي ذكرنا 50 سنة، نجد فيها فعلا التغير واضح جدا. بينما ما شفنا أي بركان انفجر في المنطقة، ما شفنا أي تغير في الطاقة الشمسية القادمة من الشمس، ما شفنا أي تغير في التيارات البحرية، ما شفنا أي تغير كبير على مستوى القارات وعلى مستوى المحيطات والبحار، حتى تقول أن الاحترار والجلوبال وورمينج سببه تغير في الأرض. الأرض ما صار فيها تغير، اثبت لي إذا فيه تغير بسيط. ما فيه. حتى الطاقة، حتى الشمس بالمناسبة عليها مراقبة شديدة من مراصد فلكية، مراقبة شديدة وموجودة أونلاين، تشوفها الشمس بالصورة ومصورة، ودرجة الحرارة والطاقة الكهرومغناطيسية القادمة من الشمس، وكل صغيرة وكبيرة في الشمس. لو كانت الشمس هي السبب اتضح الموضوع، ويعني أعلنوها العلماء. ليش يخفون الموضوع هذا؟ طيب، هل الدور الآن لحل المشكلة هو على الأفراد ولا الحكومات؟ لو افترضنا أن حكومة أرادت أن تحل الموضوع هذا، ما تستطيع لوحدها، ما تستطيع. مثل ما قلت لك، الكوكب الأرض متصل والغلاف الجوي واحد. لذلك لو أتت دولة وقلبت بيوم وليلة السيارات إلى أن تكون كهربائية، وتخيل الطائرات كهربائية، وهي لن تكون طبعا، لكن خلينا نتخيل طائرات كهربائية، سيارات كهربائية، وأيضا الطاقة الشمسية أو طاقة الرياح أو طاقة الكهرومائية، وقفلت كل المصانع التقليدية. هل ستسلم من التغير المناخي؟ لن تسلم. طيب جيرانك، الهواء مشترك والكتل الهوائية مشتركة. لذلك بريطانيا وأوروبا وعلى وجه التحديد هولندا يعني مضوا بخطوات متقدمة في هذا السياق، واستخدموا الطاقة البديلة، الطاقة المتجددة، طاقة الرياح والطاقة الشمسية، وحريصين جدا، بل وصلوا إلى مرحلة الوسواس في مسألة التلوث
من المصانع ومن السيارات، لكن لا يعني ذلك أنهم سيسلمون من تلويث الصين أو الولايات المتحدة أو الهند أو روسيا أو حتى البرازيل، لأن أجوائنا واحدة. لا بد من تنمية الوعي من قبل الحكومات، من قبل المؤسسات والمراكز العلمية العالمية والعربية والسعودية في هذا الموضوع عبر المدارس. أهمية ما قدر الله سبحانه وتعالى في هذه الأرض. الله سبحانه وتعالى يقول: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. 4.6 مليار سنة والأرض، الله سبحانه وتعالى يجهز الأرض لبني البشر. يعني قبل أن يأتي آدم مر على الأرض 4.6 مليار سنة حتى يهيئ هذا الكوكب الأزرق الفريد الجميل الذي لا يوجد مثله حتى الآن. ثم جاء آدم عليه السلام وجاءت ذرية آدم متكامل لا تفسد فيه، لكن الإنسان أفسد خلال العقود السبع الأخيرة وصار ما صار. فلا بد أن هذه الرسالة الشرعية البيئية تصل إلى النشء من أجل أن يستخدم الموارد اللي وهبها الله سبحانه وتعالى وقدرها في الأرض باقتصاد شرعيا، أكله وشربه ولبسه وسيارته. تخيل نركب سيارات 400 حصان 600 حصان، الآن بعض السيارات الكهربائية تصل إلى 900 1100 حتى فورمولا 1100. سيارات فخمة وسيارات عائلية وما يركبها إلا واحد. هنا في إسراف. السيارة الواحدة كم كلفتنا من شجرة، كم كلفتنا من ماء، كم كلفتنا من حيوان أخذنا جلده وأخذنا مادته، كم كلفتنا من بترول، وكم سوف تؤثر على الأرض. فلو أخذنا هذه الآية كأيقونة لنا وكفنارة ومنارة، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، وقوله سبحانه وتعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، تعبدا لله سبحانه وتعالى في كل ما نتعاطى حولنا، أنا أشوف هذا هي الخطوة الأولى، لأن المستقبل ليس لنا وإنما للأجيال القادمة. فلا بد أن تستشعر هذا الشعور. أذكر كنت في السيارة في أجزاء من سويسرا، وجالسين ناكل سناك بسيط أنا والعائلة، الجو إلى حد ما دافئ، أنا مشغل المكيف جالسين في السيارة. ففجأة قرعت النافذة من رجل سويسري مسن، قال لي كذا: أغلق السيارة. شوف الشعور المتقدم، وكل احترام، أغلق السيارة، جالسين أنتم ما راح تستخدمون السيارة، رجال لا تلوث. معنى أمر بسيط جدا، لا تلوث. هنا نستطيع أبو عمر نزرعه في قلوب النشء القادم عبر المناهج وعبر وسائل الإعلام، وسوف نصل بإذن تعالى نحن واليابانيين والأرجنتينيين والإسرائيليين والبرازيليين في المستقبل بإذنه تعالى. بس إنه يعني يجي الفرد أو أي أحد يقول إنه فعلا يعني دوري يعني غير مهم. يعني ممكن أروح أخذ، بدل ما أخذ كيس بلاستيك أروح أشيل شنطتي وأحط فيه أغراضي، ولا بدل ما أخذ مزازة أشرب في كاس، بدل ما أروح أسوي لي إعادة تدوير وغيره. بس إنه دور ثانوي، يعني دور غير مهم، مو ثانوي غير مهم ولن يغير شيء لطالما أن المصانع لا تزال موجودة والطائرات بهذا الشكل. يعني أنا كفرد ما لي قيمة في حل مشكلة التغير المناخي. بالمناسبة بعض الشباب الآن وصلوا سعوديين إلى هذا المستوى من الوعي، بدأ يصير معهم أكياس يعني يعاد استخدامها أكثر من مرة، يروح البقالة معه كيسه أو ملقحه. نعم، بدأ لا يتعاطى مياه القوارير التي ترمى، وإنما يأخذ الكأس اللي يحفظ البرودة ويشربه.
ذهبت إلى دول تعد من دول العالم الثالث ما يعطونك البلاستيك، يعطونك يعطونك الباق اللي مصنوع من مادة بأسبوع تحت الشمس وتنتهي، وأيضا تدفع عليها. بينما عندي أنا يعطينا الزبادي بكيس، والبيبسي بكيس، والخبز بكيس، والصابون بكيس. نعم. وإذا قضى أخذنا 3 أكياس على دربنا، فهذه راح تنتهي. بس يعني هو أنا أعتقد يعني وش الكلام أن الحكومات اللي تسن القوانين، نعم، واللي تخلي الناس تتغير، أما أنا كفرد دوري في التغير المناخي هامشي. في طائفة وفي مجموعة بيئية سعودية ما كانوا يحتطبون ولا يقطعون الأشجار قبل ما تسن الأنظمة الأخيرة الجميلة والرائعة، والتي جعلتنا في مصاف الدول المتقدمة فيما يتعلق بالتعاطي مع البيئة. لكن أول وهم ليسوا بقلة ما كانوا يؤذون البيئة، سواء كانت أشجار أو رمال أو حيوانات أو طيور وما شابه ذلك، أو حتى غدران ومياه. كانوا يتعاملون مع هذه المقدرات تعامل شرعي، يعني وهذا جمال وروعة الدين، أنه أدبنا كيف نتعامل حتى مع الحيوان، حتى مع الهواء، حتى مع النار، حتى بل لاحظ أن من يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها، شعار صناعة الحياة في ظل وجود أجواء ربما تكون الساعة، فليغرسها. إذا أخذت غصن يؤذي المسلمين تمام لك أجر عظيم جدا، بل من قطع سدرة صوب رأسه في النار. العمل نشوفه بسيط جدا، لكن الشرع رتب على هذا الاعتداء على البيئة أو حتى على الحيوان أو قتل الهرة. بل ضرب الله سبحانه وتعالى لنا عبر الحديث بحيوان لا يمكن أن أقول لك اسمه إلا عندما أقول الله يكرمكم، كلب. الكلب دخلت بغي من بني إسرائيل بسبب أنها أعطت هذا الكلب جرعة من المياه. جمال وروعة الإسلام التي أتمنى أن تترجم لكل اللغات فيما يتعلق بالبيئة على وجه التحديد، سوف تبهر هؤلاء اللي عندهم هوس في البيئة، خاصة الأوروبيين والأستراليين، فيما يتعلق كيف نتعاطى. بل هناك فيها حديث بالمناسبة مترجمة وموضوعة في الفنادق: لا تسرف ولو كنت على نهر جار. نعم. فهذه قد تكون بوابة إلى أن يعني يسلم غير المسلم. وإذا والله سبحانه والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. أحيانا التعاليم الدينية ما تكون رادعة لبعض الناس، فيأتي السلطان عبر التعليمات والأنظمة، ومن ثم يلتزم الناس، فيتطابق توجيه ولي الأمر مع التوجيه الشرعي، فيكون نور على نور. فهذه جميلة ورائعة. فدعونا نبدأ نحن كأفراد بما يتعلق بقناعاتنا بالتغير المناخي، وأرى أن المستقبل قريب جدا في محاولة الحد من عملية التلويث الماء أو التربة أو الهواء، وأنظمة أيضا سنت وأعلنت في هذا السياق، ولله الحمد. جالسين نحن نعيش مرحلة ذهبية في هذا السياق ولله الحمد. طيب وش أثر زراعة الأشجار على التغير المناخي؟ فاليوم عندنا مثلا زي الرياض الخضراء أو السعودية الخضراء أو هذه المشاريع، هل تساهم في تقليل درجة الحرارة؟ إذا خرجت من الحي واتجهت إلى منطقة ريفية ومزارع، لاحظ درجة الحرارة في السيارة ستنخفض، وأحيانا يكون الفرق ما بين الحي الخرساني والمزارع وما بينهما ربما 1 كيلو إلى 5-6 درجات، خاصة في
المساء، وهذه يعني عدد كبير ودرجة كبيرة وفرق كبير ما بين الحي وما بين المزارع. لذلك جميل أن نطعم الأرصفة والمنازل بهذه الأشجار عبر مشاريع حكومية كبيرة جدا على مستوى مشروع الرياض الخضراء، وهو من أفضل المشاريع في هذا السياق. مر علينا تذكر ما يسمى بأسبوع الشجرة، يعني إلى 40 سنة، والرقعة الزراعية أو الأشجار والتشجير بتراجع. والدليل على ذلك لو تشاهد مدارسنا قبل 30 و40 سنة ما تشوف المبنى من الأشجار، وتشوف البلديات وتشوف بعض الجهات الحكومية والشوارع وكأنها غابة. ثم بدأنا بالرجوع حتى هيئ الله سبحانه وتعالى لنا هذه الرؤية المباركة، فبدأنا بعملية التشجير والتخضير على مستوى كبير جدا. 10 مليار شجرة بإذن الله تعالى سوف تزرع في غضون العقود القادمة. المشروع سوف يبدأ عام 24 إلى عام 2030، ستزرع بإذن الله تعالى وفقا للخارطة الطريق المتعلقة بهذا الموضوع حوالي 900 مليون شجرة، وتم الآن زراعة ما يقرب من 40 تقريبا مليون شجرة. فنحن ذاهبون بهذا الاتجاه. سؤالك هل سوف تغير؟ نعم، ستغير النفسيات وسوف تغير من درجة الحرارة. وكلما كثفت الأشجار حول منزلك، حول مسجدك، حول استراحك، الشوارع، الميادين، كلما حصلت على انخفاض أكثر في درجة الحرارة. كم الدرجة لا أستطيع أن أحدد لأنها تختلف كثافة الأشجار. لازم أن نبالغ وأن نكثف هذه الأشجار، فهي خير وبركة لنا وللطيور ولدرجة الحرارة، ويكفي أنها تصفي وتنقي لنا الأجواء وتعطينا مزيدا من الأكسجين. طيب انك تقول انه يتغير درجة الحرارة من مكان إلى آخر حتى لو كان على كيلو، ودي يعني هو سؤال يعني ارتبط فيه ضئيل، لكن بدي أعرف ليش تتغير درجة الحرارة بين الظهر والعصر، فتزداد درجة الحرارة رغم أن الظهر تكون الشمس فيه أعلى؟ نعم. يصير العصر دائما أشد حرارة. يعني هذه الأقرأ في السيارة عندي. إذا طلعت طال عمرك مثلا تصلي الظهر، أنت تواجه أشعة الشمس التي هي في سمت السماء، في سمت القبة السماوية، يعني فوق رأسك تقريبا، والأرض أيضا حصلت على درجة حرارة كافية من شروق الشمس إلى الساعة 12. لكن إذا طلعت تصلي مثلا العصر، وأنا أركز على موضوع صلاة، الناس يمشي فيستشعر خلاف اللي بالسيارة، يستشعر راح يقابلك العصر درجة حرارة أو التسخين الأرضي أشد من التسخين الشمس، لأن الأرض أخذت ساعات زيادة حتى تصل إلى البيك وإلى القمة. تمام. ولذلك درجة الحرارة العظمى متى تسجل؟ ما بين 2 إلى 4، الساعة 2 ظهرا إلى 4. وأنت ماشي العصر راح تواجهك الشمس، وإن كانت مالت قليلا فأصبحت أقل من الظهر، لكن الأرض أكثر من الظهر، والسموم الهواء خلاص تشبع من الحرارة فيلفحك السموم، فتواجه ضيق وحرج العصر أكثر من الظهر. عجيب. طيب على التغير المناخي، في واحدة من المشاكل اللي الناس تتوقع أنها بتصير، اللي هي أنها تزيد نسبة المياه في المحيطات والبحار، وبهذا أنها بتغرق بعض المدن. يعني فظهر أنه في فلوريدا، ميامي، جالسين يزيدون ارتفاع الشواطئ أو الحدود البحرية علشان المياه صارت تدخل جوا المدينة. السؤال: هل ممكن تتأثر المدن البحرية اللي في السعودية، سواء جدة أو الدمام في الشرق ولا في الغرب؟ مثل ما تفضلت، التغير المناخي سوف
يذوب الجليد في القطبين فضلا عن قمم الجبال، لكن ركز على القطبين لأن مساحة كبيرة جدا. الآن الجليد يتراجع ويذوب ويرتفع مستوى سطح البحر، هذا جانب آخر إذا ارتفعت درجة حرارة الماء يتمدد فيزيائيا. فعندي شغلتين هنا، فمن هنا سوف ترتفع مستوى سطح البحر في كل العالم. عندك الإسكندرية مرشحة، جزر الإمارات مرشحة، المالديف، كلكتة، نيويورك، هولندا، أجزاء من إسبانيا، كلها مرشحة أنها ستغرق. لكن السعودية والساحل الشرقي والغربي لم يذكروا في تقرير علمي أن هناك مدن سوف تغرق، وما ذاك إلا أنها مرتفعة قليلا. حتى لو ارتفعت 5 متر كافي، حتى لو ارتفعت 4 متر كافي. لكن هناك بعض الجزر، بعض المناطق، وعندهم المد أحيانا يكون في مبالغة في المد في بعض المناطق، هذه سوف تكتسح هذه الجزر أو هذه السواحل. فمن هنا تأتي المشكلة. وبالمناسبة موضوع التغير المناخي، بيل غيتس فكر بفكرة مجنونة علشان يخفض درجة الحرارة، ويكفينا من المخرجات السلبية وهي كثيرة للتغير المناخي. فكر أن يطلق كربونات الكالسيوم الطباشير اللي على هيئة دقيق وغبار. سوف يطلق صاروخ من أراضي السويد يبدو لي، سوف يطلق صاروخ على ارتفاعات تصل إلى تقريبا 19 كيلو، ومن ثم ينثر هذه البودرة، ينثر هذا الغبار بحيث أنه يحد من الأشعة الشمسية النافذة إلى الأرض، ومن ثم تنخفض درجة الحرارة. يعني كأنه سحاب لكنه مرتفع وما تشاهده بالعين المجردة، لكن تشعر أن لسعة الشمس قليلة وكان مكسور عالية. طبعا هذا عبث، هذا عبث لأنك لا تعلم عن النتائج، ولا يمكن أنك تسوي موديلز ممكن تعطيك النتائج. أنت ممكن لأن في الشتاء وش راح يكون مصيرنا بالذات في شمال أوروبا، سوف تنخفض درجة الحرارة أكثر، سوف تتمدد العواصف الثلجية أكثر، سوف تتغير مراكز الضغوط الجوية. فما ندري وش اللي يبي يصير في النظام العالمي المناخي بسبب هذا العبث المؤثر. الافتراض ماذا؟ الافتراض أنه عمموا على مستوى قارات. صدام حسين عندما فجر الآبار الكويتية 700 بير فجرها، والرياح الشمالية رياح البوارح ساقت الدخان والسخام إلى أجواء المملكة وأجواء الخليج، خفضت درجة الحرارة عندنا بشكل كبير، لدرجة أنك تجلس الظهر في أغسطس على الساحل الشرقي وأنت ما تشعر بالأشعة الشمسية بسبب هذا الدخان. بل أن السخانات والتدفئة المياه يعني مشغلة في الكويت في عز الصيف نظرا للسواد العظيم. فأي عبث في المناخ بالشكل هذا راح تكون نتائج ربما سلبية. وهذا يقودنا إلى مقترح سعودي تحت اسم مروج للأستاذ صالح الستيري، والذي حاول أن يفكر بإعادة الأمطار الصيفية في أجواء السعودية، وإعادة البحيرات في القيعان والمنخفضات والسبخات والأودية ملأى بالمياه، طريقة طبعا تطول حتى يجلب الرطوبة وتتشكل السحب وتنزل الأمطار. وهو الآن بمرحلة السيميليشن، مرحلة عمل محاكاة لهذا النموذج. هل فعلا ستستطيع هذا التدخل البشري المكلف وأيضا الكبير على مستوى شبه قارة أن يعيد الأمطار صيفا، أو على الأقل إن لم تتشكل
السحب وتنزل الأمطار، على الأقل هل سيخفض، لأن من أهدافه تخفيض درجة الحرارة بطريقة غير التشجير وإنما بطريقة التبخير. ممكن أننا نعمل مثل الكنديشن الصحراوي. نعم. فالنتائج لم تخرج بعد، وسوف ترسل إلى ربما 3 مراكز عالمية لعمل المحاكاة، ومن ثم نتحدث إن شاء الله. ليش ما تشوفه عبث برضو؟ لأن هذا أرضي، وإن صدقت النظرية هذا إيجابي للمنطقة، ولن يغير كثير لأنك أنت ما تحكمت من المصدر، أنت ما رحت للشمس وقصرت عليها، لأن المصدر من الشمس. كل ما يجري في الغلاف الجوي اللي حركه بعد الله سبحانه وتعالى هذا النجم، وهي الشمس. بينما أنت هنا مثل ما تسوي ستيم والبخار هذا، أو ترش الأرض علشان يجيك براد، أو تشغل صحراوي أو مكيف يبردك، مو عبث بقدر أنك ما راح تغير المايكرو كلايمت، المنطقة المحدودة، من أجل أنك تنبسط أو من أجل أنك تزرع. فالتغيير محدود في فكرة الأستاذ صالح أستيري، لكن هل تنجح أو لا هذا ننتظر نتيجة المحاكاة. طيب وش أثر يعني سد النهضة على الأجواء في السعودية اللي في أثيوبيا؟ بعد ما تم بناء السد، وربما 9 سد في العالم، ضخم عملاق كبير جدا، سيخلف خلفه بحيرة النهضة. البعض يقول أن مناخ المملكة وخاصة الجنوب الغربي سيتغير وسوف تكثر الأمطار بسبب هذه البحيرة. نقول لهم المقياس جدا صغير. بحيرة ناصر أقرب للسعودية من النهضة، هذه تقريبا بعدها 500 كيلو، النهضة بعدها 1000 كيلو. بحيرة ناصر تقريبا 5000 كيلومتر مربع خلف السد العالي جنوب مصر، بينما سد النهضة يصل تقريبا إلى 240 ألف كيلومتر مربع. ف5000 مقابل النصف، البعد 500 كيلو مقابل الضعف 1000 كيلو. ومع ذلك ما شفنا بحيرة ناصر لا جابت لنا سحب، ولا على مصر، ولا شمال السودان، ولا على ينبع، ولا على أملج، ولا على المناطق المحيطة. فلا يوجد أثر لبحيرة وإن كانت كبيرة، لكن على مقياس البحر الأحمر، الخليج العربي، بحر العرب، المحيطات، يعتبر ولا شيء. مثل إنسان يقول أن حديقة اللي فيها البحيرة جنوب الرياض، نسيت ولا اسمه، أن هذه الحديقة سوف تؤثر على مناخ الرياض. لا يمكن، لا تمثل ولا 1/1000 المساحة، فلا يمكن هذه المساحة البسيطة أن تؤثر على مناخ الرياض. حديقة الملك سلمان، حديقة الملك سلمان هذه الرقعة الخضراء التي سوف تحتل كل مساحة المطار القديم، بل وتعد أكبر حديقة صناعية في العالم. أكبر حديقة داخل مدينة في العالم. نعم. هذه الحديقة بإذن الله تعالى سوف تنخفض درجة الحرارة. إذا خرجت من الملز مثلا، ولا من الروضة، ولا من السليمانية، درجة الحرارة خلينا نقول مثلا 40، ثم توسطت إلى حديقة الملك سلمان، سوف تنخفض ربما 5 درجات، شريطة أن لا يكثر البناء. إذا كان في بناء ومسطحات مبنية أو ممرات بألوان داكنة، هنا سوف تعاني الأشجار التي سوف تخفض درجة الحرارة. أني عندي ألوان تمتص أشعة الشمس، وعندي مباني جالسة تشع علي أو تشع علي حرارة، أو هناك أقواس حديدية والإكثار من عمل واستخدام الحديد، لأن الحديد تجلس إلى 2-3 ساعات بعد الغروب وزي الدفاية جالس يشع
نعم. فلو كانت الكتلة الخضراء هي الغالبة وتكون مثلا 95-97% من أرض الحديقة، بإذن الله تعالى سوف تخفض الحديقة ويحظ الأحياء القريبة والمتاخمة للحديقة. وعلى وجه التحديد الربوة والتي تقع إلى الجنوب من الحديقة لسبب بسيط، أن الرياح السائدة الشمالية في الصيف راح تكون شمالية، فراح تدفع الكتلة الرطبة والباردة الجاثمة فوق الحديقة إلى الجنوب، فأول حي يستقبل حي الربوة. تتوقع بزود سعر المتر؟ أتوقع هنا التوقعات محترمة. طيب آخر حاجة إنه في كثير يعني منهم علماء أو يعني رجال أعمال اللي يرى بأن الكوكب يعني خلاص يعني مآله للدمار. ولذا مثلا تشوف مثلا زي مشروع سواء اللي تشتغل عليه ناسا أو حتى سبيس إكس في أن يكون في مكان آخر غير كوكب الأرض واللي هو المريخ مثلا. متشائمين بزيادة ولا منطقيين وواقعيين؟ جدا متشائمين. والله سبحانه وتعالى لم يخلق حسب علم العلماء الذين اكتشفوا 4700 كوكب إلى الآن خارج نطاق المجموعة الشمسية، لم يكتشفوا أي كوكب مناسب إلى أن يكون فيه حياة أو سكن، خاصة المجموعة الشمسية لا المريخ ولا غيره، مكلف جدا جدا. وإن وصلوا للمريخ في عام 2030 أو قريبا من هذا، وكالة الفضاء الأمريكية ناس شغالين الآن، شغالين تجارب محاكاة وشغل. نعم، إن وصلوا سوف يعملون مستوطنات مغلقة فيها يعني حياة صناعية من إلى وزراعة يعني دقيقة جدا. والأمر هذا أمر الكوكب سيبقى إلى قيام الساعة، والبشر سيبقون إلى قيام الساعة، ولن يكون هناك دمار شامل. حتى قبل 65 مليون سنة عندما رجمت الأرض بنيزك عظيم كبير هو الأكبر في السجلات التاريخية، ضرب المكسيك وجزء من خليج المكسيك فقضى على 65% يقول العلماء من الحياة، وأبقى الله 25%. ومن الديناصورات بالمناسبة أبقاها الله سبحانه وتعالى لنا حتى نرى هذه الفترة. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. كلما تعمقت بهذه العلوم وبهذا وبتاريخ الأرض إيمانك يتعاظم كيف أن الله سبحانه وتعالى خلق هذا الكوكب بهذا الشكل وهيئه لبني البشر. فلا يمكن أن الإنسان حتى لو أراد الإنسان أن ينتحر وقاموا بضغطة زر واحدة وفجروا أكثر من تقريبا 7000 قنبلة نووية، لن يموت كل الناس. ممكن 70%، 80% إلى 90%. وإن كان السيناريو هذا غير وارد، دعنا نقول انجنوا، دعنا نقول أرادوا الانتحار، إلى أو على افتراض جريندايزر كان مخلوقات فضائية وأرادوا أن يحاربونا، لن يقضوا علينا، لأن الرود ماب الشرعية خريطة الطريقة القرآنية أخبرتنا أن سوف نبقى إلى قيام الساعة. نعم، وأخبرنا الله سبحانه وتعالى أن هناك علامات صغرى لم تحصل إلى الآن، بعض العلامات الصغرى لم تحصل، و10 علامات كبرى لم تقع. الإفساد قد يكون زوال البشر سواء عبر وباء مصنع حتى يقضوا على 8 مليار إلى 3 مليار، ربما يصير هذا. نعم، ممكن كارثة كونية، رجم من السماء ممكن، التغير المناخي ممكن أنه يتفاقم ونموت من شدة البرد أو الحر أو الجوع، الله أعلم. كل السيناريوهات هذه مفتوحة، سواء كانت فضائية كونية أو أرضية، سواء كانت طبيعية أو بشرية، كل السيناريوهات هذه مفتوحة، ولكن لن تقضي على البشر 100%. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شكرا لكم، وشكرا لعمر الشنقيطي وأيمن الحمادي وأسيل عبد الله في إعداد هذه الحلقة، والشكر كذلك لوهاب موسى خلف الكاميرات
عبد المجيد العطاس في التلوين، وفي التسجيل الصوتي عبد العزيز المزي، والهندسة الصوتية محمد الحسن، وفي إدارة محتوى التواصل الاجتماعي نورة السبيعي. هذا فنجان أحد منتجات شركة ثمانية للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم. في سؤال صح نسيت، يعني هو سؤال خارج الحلقة لكنها لطيفة. أنت تقول إن الصواعق إنها إن الجوال ما يجذب الصواعق، يسجل ولا لا يدخل بال وإن السيارة أأمن من البيت. أولا إذا اشتريت أنت أي جهاز فيه الكتالوج هذا من المصنع، من الصانع، من الخبراء، من العلماء، فيعطونك التنبيهات. لا تعمل، لا تسوي، ابعدوا عن الأطفال، لا تعرضوا للشمس، لا تعرضوا للرطوبة، لا ترص عليه 3-4 كراتين، يعطيك التعليمات. عمرك شفت بتعليمات الجوال لا تستخدمه أثناء الصواعق والعواصف الرعدية؟ إذا قالوا الكلام هذا معنى ذلك أنه في كوالالمبور ولا في مانيلا ولا في بروناي على سبيل المثال أو الجيزان، معنى ذلك أنه تمضي عليه نص ساعة معطلين الجوال وتعطلت مصالح الناس. فلا يوجد علاقة ما بين استخدام الجوال وما بين جذبه للصواعق. فإن ضربت الصاعقة الإنسان الذي يتحدث بالجوال لا لأنه استخدم الجوال، ولكنه كان في المكان اللي قدر الله سبحانه وتعالى أن تسقط الصاعقة. والدليل على ذلك أن الصاعقة تختار الإبل فتضربها بدون جوالات، الغنم بدون جوالات، الأشجار بدون جوالات. آبائنا وأجدادنا قبل الجوال تضربهم الصواعق. وحتى نطمئن أكثر، الدول التي تعاني من كثرة العواصف الرعدية لا يعطلون العمل بالجوال. ومع ذلك أنا عن نفسي بالذات إذا كنت في منطقة الكهرباء فيها شديدة جدا والصواعق شديدة جدا لا أتجاسر مع أني مؤمن أنه ما له علاقة، بس الإنسان حتى تخلص من الحديد اللي معي بالمناسبة. إذا كنت في منطقة مرتفعة أو في البر وخالية، وأنا اللي قد أكون المفضلة للصاعقة، تخلص من المفاتيح، تخلص من الساعة، تخلص من الجوال، ازبن السيارة. أفضل شيء السيارة، حتى لو ضربت الصاعقة السيارة سوف يتم التفريغ في الحديد، بس حاول أنك ما تمسك أي معدن بعد السيارة. المنزل، وإذا كنت في المنزل حاول أثناء العواصف الرعدية الشديدة أنك تفصل أجهزتك الكهربائية حتى ما تحترق، لأنه ممكن الكهرب ينزل عليك من الأسلاك العلوية أو من مواسير الماء العلوية ويضرب الشبكة عندك ويحرق عليك حتى المذر بورد حقت الكمبيوتر. ولا تستخدم اللابتوب إلا فاصله من الكهرب. فأي شيء عندك غالي أفصله من الكهرب. أيضا لا تستحم أثناء العواصف الرعدية، لأن الصاعقة لو سقطت فوق أعلى المنزل خزان تمام سوف توصل الكهرباء عن طريق الماء، فلا لا لا تسبح. وبالمناسبة تعتبر جيزان أخطر وأكثف منطقة سعودية تشهد كثرة العواصف الرعدية والصواعق، بل أنها تأتي إحصائيا قبل كل الدول الأوروبية نظرا لموقع الجغرافي شديدة الحرارة. والحرارة هذه هي التي بإذنه تعالى تصنع لنا وتتشكل السحب الركامية، ومن ثم تتولد عندنا شرارة الكهرب. وموقع يؤهل أن تكون أكثر رطوبة من غيره وأكثر حرارة، ووجود أيضا الجبال. يلي ذلك الباحة ثم عسير ثم مكة ثم المدينة ثم القصيم ثم بقية المدن. لكن أعود مرة أخرى، مع ذلك لا تستخدم الجوال أثناء العواصف الرعدية.